بسم الله. صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك نتوما بخير؟ الحمد لله. حنا رجعنا للحوت اللي غادا نطيبو. هادشي اللي قسم الله غنطيبوه في الفران برا. الحوت اللي تبلت البارح وريتو لكم، بيت نتبل في الثلاجه، واليوم انا غادا نخرجو ان شاء الله للفران. خرجوا للفران باش يطيب في الفران. وهاد البطيطه ها هي درنا ليها الزعتر وشوية د البزار وشوية د القزبر يابس، ودرت ليها واحد شوية ديال الزيت حتى هي غنديرها في الفران. وهاد المطيشه وهاد الشيء راكم عارفين الخضر اللي غادا ندير. وغادي ندير البطبوط، نرافق معاهم البطبوط. ها هو تبارك الله دلكتو دلكتو، غادي نقرصو دابا باش نخبزو برا ونتلاقاو عند الفران ان شاء الله. يلا وقتي صافي، خليك تشرب وقتي. خاصك دير لي هذيك. دابا هاد الحوت اللي وجدتو اللي تبلت البارح وريتكم، انا غنديرو ان شاء الله في الفران، نرافق مع هاد البطيطه وهاد المطيشه نديرها حداه باش كلشي نطيبو ان شاء الله في مرة واحدة. درنا من فيه شوية ديال اليازير، ها هو. الحوت هو درتو هنا، البطيطه فرشت ليها باللاطه حتى هي درتها هنا باش طيب لينا ان شاء الله. وغادي نغطي عليها ونخليها تطيب ونجبدوها هاد سميتها حيت السخونيه داكشي. هاد المطيشه حتى هي درتها هنا وغادي يكون كلشي ان شاء الله زوين. نسد عليه الصبر. حيدي صافي صافي حيدي. ها هو البطبوط ديالنا، ها هو تبارك الله خمر وجينا غادي نطيبوه هنايا. طيبوا على العواد راه كيجي زوين ويجي بنين ويجي على الزينات ديال هاد العويدات هنا. وغادي يطيب مزيان. هاد البوطه كاع غتعطي هاد الشيء ديال النار، وغادي يطيب تبارك الله قاد وزوين. هي طابت، نحطوها هنايا ونرميو الفرن ان شاء الله. نسحو ليها الفراح ونرميو. العويدات غير بشوية باش طيب مزيان تنفخ. بين هادو الجوجات حنا قربنا ان شاء الله. صافي شفتي كيفاش جا، راه جا زوين تبارك الله. لا اول حوت ديالنا هو طاب، وجا تبارك الله عليه زيناتو. واجي انا غنجبد هما. الحوت ديالنا وجد، ديالنا وطاب، طيبنا في الفران جا زوين، رافقنا معاه هاد شوية د البطبوط. وهاد la sauce، هما كيبغيو هاد la sauce ديال التغميسه. وبطيطه حتى هي طابت، درناها زوينة باليازير والزعتر، راه جات تبارك الله على مزيناتها. تقدروا تنسموها باش ما بغيتو. باش ما بغيت تنسموها. المهم يطيب كلشي الصحي، ما كانش القليان. والحوت راه طاب ناشف في الفران، يعني ما فيش. هو راه طاب ناشف، جا زوين تبارك الله. ما فيش الزيت بزاف ولا، حيت الفران احسن من القليان. احسن من القليان. والبطبوط حتى هو راه طاب. البطبوط حتى هو طاب، جا زوين تبارك الله. ها هو. جا مجعوب من الداخل وجا زوين. بالصحة والراحة. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة، راه كتجي زوينة، اقتصادية وسهلة وما كتديش بزاف ديال الوقت. بالصحة والراحة والسلامة عليكم. نتمنىكم تجربوا هذه الوصفة، راه دغيا ما خداش لينا الوقت بزاف، حيت كلشي كتحطي كلشي في الفران دقه واحده، يعني ما كتبقايش كل حاجة تصوبي فيها بوحدها، فما كتديش لك الوقت. السلام عليكم.